بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته لو أنزلنا هذا القرآن بيكوتن بيت أرامسا شاباش. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل ورأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. هو الله ما شاء الله. هو ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله. الله. الله الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. الله. الملك ما شاء الله. القدوس الله. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الله. سبحان الله عما يشركون. ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. ما شاء الله. سبحان الله. يسبح له ما في السماوات وهو
وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله. جزاك الله.